السلام عليكم الحباب خوتنا، مرحبا بكم عند محلات اسطنبول. صباح الخير عليكم. نذكركم بعنوان المحل، رانا في طريق اللور قدام lycée فرحات عباس، محلات اسطنبول. راهي دخلت البضاعة، الله يبارك ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، سلعه fort fort، ربي يبارك. راهي دخلت اليوم سلعه الله يبارك ما شاء الله. دخلت الزربيه بال quantité خاوتنا، زربيه تاع 250 بال quantité. شوفوا الله يبارك خاوتنا، سلعه ربي يبارك ما شاء الله، تحفة الله يبارك، فيها الوان واشكال ما نحكي لكمش، motif ات جدد، la matière المخيره خاوتنا. السلعة تاع 250، شوفوا الله يبارك، شوف هذه تاع 250 الف خاوتنا، la quantité راهي كاينه فيها les couleurs هبال ربي يبارك. اش بدلهم les couleurs يشوفوا. دخلت الزاوره، دخلت الفاليزه، راهي كاينه سلعه الله يبارك ما شاء الله، سومه ارض ارض الله يبارك. مرحبا بكم خاوتنا عند محلات اسطنبول. شوفوا الله يبارك، هذه 250 الف خاوتنا، سلعه ما شاء الله. زيد زيد وري لهم les motifs، كاين motif ات تاعها كامل راهم جدد، دخلوا motif ات هايلين خاوتنا. حلهم حلهم يشوفوا، حل شوف شوف في ال marron، في البيج، في ال noir، تحفة للناظرين الله يبارك ما شاء الله، وبال quantité خاوتنا، سلعه هبال ربي يبارك. هذه 250 خاوتنا كيما هكذا، كاينه تاع 3 pièces تاعها دير 300,000. هذه مش تاع défaut والله، هذه راهي سلعه منظمة الله يبارك، سلعه مليحة ما شاء الله، 250,000. وكاينه 3 pièces تاعها، 3 pièces تاعها دير 300,000، زربيه ومعاها زوج les descente-lits. شوفوا الله يبارك، الوان تاعها كامل هايلين. شوف في ال simple هكذا، الحاج اللي يحب حاجة simple والله مرحبا بكم خاوتنا. هذه راهي بالنسبة للزربيه راهي quantité كبيرة، مرحبا بكم خاوتنا عند محلات اسطنبول. زيد دخلت منا، دخلت الفاليزه الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، فاليزه 5 pièces خاوتنا. شوفوا الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله، هذه حاجة مليحة خاوتنا. شوف سلعه fort اناقة الله يبارك. شوفوا خاوتنا كيف ندير، هذه 5 pièces تاع العرايس، حاجة مليحة incassable. شوف فيها ال mallette، mallette كبيرة، mallette صغيرة، والفاليزه فيها 3 les valises. هذه راهي 5 pièces، اكد لي على qualité السلعة الله يبارك، qualité تاعها solide incassable top ربي يبارك. quantité راهي كاينه disponible، سوما fort ربي يبارك ما شاء الله. les couleurs راه فيها les couleurs، دخل فيها ال beige وال blanc وال rose وال gris، كاين الوان تاعها كامل خاوتنا. شوفوا ال motif هذا راه motif جديد، شوفوا الله يبارك. مرحبا بكم خاوتنا عند محلات اسطنبول، انتظرونا في live جديد. كاينه الزوره، الزوره ثاني راهي دخلت، جبد لهم الزوره من هي، الزوره راهي بال quantité. او دخلت هذه تاع la carreau، هذه هات تحل لهم حبه، هذه تاع la carreau هايلة الله يبارك. هذه tapis couloir، tapis couloir بالمدوره تاعو راه زاد دخل، راه كاين. دوك نجبدو لكم تشوفوا les modèles. شوف كنوريو لكم، شوفوا الزوره هذه الله يبارك محفره وباهيه. شوف هذه 150,000، 7 بمليون. شوفوا الله يبارك، فيها الوان تاعها كامل باهيين، 7 بمليون، تدي 7 حبات بمليون، 150,000 للحبه. ووافيه خاوتنا وخشينا الله يبارك، خشينا باهيه الله يبارك منظمة. شوف سلعه top top top، راي اسعار راي هايلة الله يبارك. شوفوا خاوتنا، شوف ال gris تاعها بسم الله ما شاء الله، فيها ال bleu فيها ال blanc، هبال هبال سلعه تاع اليوم الله يبارك ما شاء الله. السومه ربي يبارك، هذه 150,000، 7 بمليون. شوفوا السلعة الله يبارك، شوف حفره خاوتنا باهيه ربي يبارك ما شاء الله. tapis couloir راه كاين ثاني، دوك من بعد نفرغوا نجبدوا لكم نوريكم ندير لكم بالتفصيل. كاين tapis couloir زربيه، مرحبا بكم. نذكركم بعنوان المحل، رانا في طريق اللور قدام lycée فرحات عباس، محلات اسطنبول. مرحبا بكم خاوتنا عند محلات اسطنبول، راه ديما جديد. العشية راه كاينه variété اخرى، مرحبا بكم خاوتنا، انتظرونا في live جديد.